السلام عليكم. اليوم جيتكم بفيديو جديد عن حديقتي ومزرعتي، وشوفوا هالسلق. اليوم راح اسوي من عنده دولمة. شوفوا ايش قد حلو. لقط الاوراق الكبار. وتفاعلوا ويا قناتي وخلوا مشاركة. شوفوا هاي الورقة ايش حالاتها. هاي الورقة أوراق السلق بالحديقة. هاي أوراق السلق، شوفوا ايش قد حلوة وتازة. وهاي الخضرة، هاي الكرافيس والمعدنوس، هاي المعدنوس. وهاي الشبنت، هاي الشبنتة، شوفوها ايش قد حلوة. خليني ألقط هاي الشبنتات والنوب اغسلها، اغسلها غسل زين، ورقة ورقة اغسلهن. بعد ما غسلتها جبتها خليت لها ماي حار، ماي حار من الجيزر، مو الا السلقينة. وهاي جبت راسين بصل، سلقتهن. وهاي حفرت الطماطة والبيتنجان، خليها الف الدولمة. وإن شاء الله تنال إعجابكم وتفاعلوا ويا قناتي وكبروا قناتي. شاركوا، خلوا لي ال like، لا تنسون ال like. كملت كمل جدرنا، شوفوا ايش قد حلوة وتازة واللمعة بيها. شوفوا بعد ما استوت، شوفوا.